صباح النور اختي. لا، توحشتكم. بغيتي نشوف، بغيتي ندير شوية ديال ال fard à joues. حشومه، عرفتي شحال وانا غابره عليكم. خصني ضروري شوية ديال ال fard à joues. نشوف شوية ديال الحياة باش الانسان يبان. ولا ال fard à joues مبغاش يبان. لا، كثرت. Yes، فين دابا شويه. المهم ما كنحني باش ما يبان والو. توحشتكم، والله تتوحشتكم، ما يمكنش تخيلوا شحال توحشتكم. كل نهار كنقول نصور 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 نصور، ما كنصور حتى لعبه. ودابا صافي قررت انني نصور، غنحاول ما نغبرش عليكم. عرفتي ما كرهتش كاملين بكم، نقول لكم اجي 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 ندير لكم شي تعليق. اجي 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 اختي، اجي، توحشتك توحشتك. كي دايرة انت؟ كي دايرين الوليدات؟ كي دايرة صاحبتي؟ كي دايرة الحياه؟ كي دايرة الامور؟ كي مشات الدنيا معاك؟ كي دوزتيها ولا ما دوزتيهاش؟ الصراحة دازو بزاف ديال الوقت ما جلستش وهضرت معكم هكا direct، ولكن بصح بصح توحشتكم لواحد الدرجة كبيرة بزاف. توحشت نهضر معكم، توحشت ندوز لكم زعما اللي كانت هيدا شي énergie زوينة. طراو بزاف ديال الحاجات في حياتي. انا نتوما اغلبية منكم متبعيني في انستغرام وعارفين مزيان شنو داز عليا في هاد la période كلها. وانا ماشي من النوع ديال الناس اللي كنبغي نبين زعما هكا الضعف ديالي ولا داك الشيء. لا طرات مرة صافي، ما خصنيش الانسان يولف هذيك الشيء. Donc دازو بزاف ديال الحاجات خايبين في حياتي ودازو بزاف ديال الحاجات مزيونين في حياتي. الزوين واقيلا كان اكثر من الخايب، حيت هذاك الخايب ملي كيدوز عليك، هاد الهضرة زعما خصك تقولها وانت مقتنع بها بزاف، هي ان ربي ما كيسلط عليك شي مصيبة الا وكيكون فيها خير ليك، بزاف د الخير ليك. ماشي لا دازت عليك شي حاجة خايبة تقول مالي انا بوحدي، لا بالعكس، حيت هذاك الخايب الدروس اللي كنتعلموا منه كثر بزاف من الحاجة الزوينه. حيت الحاجة الزوينة كنكونوا excités وعجبنا الحال، كنقول ايه فرحانين، دا دا دا. ما كنتعلموش الدرس. ولكن الحاجة الخايبة كتجي كدير لك مق طق، المهم بزاف اللي كتالم وكيسالي الالم ديالك، فانت تعلمتي ديك الساعة الدرس. هاد الكرينات هادو اللي كتشوفوني دايرة سيداتي وسادتي، راه حيت انا ملي كنبغي شعري يصبح bouclé كندوش وكن الصراحة كتعجبني هاد الشدة هادي، كنبقى نبان بحال مرات لويس السابع عشر. ايوا صافي، هادشي هذا اللي كاين. صافي كاينه الحاجة اللي زوينة الحمد لله. ايوا بالنسبة للمرض، هذاك الشيء اللي وقع لي كيوقع normalement للناس اللي كبارين ف l'âge، يعني 50 الفوق، فهمتوا؟ ملي قلت للطبيب راه عندي 37، ما قالت لي bizarre. بدينا كنديروا les analyses، درنا كلشي les analyses de A à Z، من هنايا حتى لهنايا. رجلي رجلي، درنا les analyses اختي كاملين، وفي الاخر ما كاين حتى شي حاجة زعما اللي عندي في شي شكل، ما كنعاني من حتى شي مرض الحمد لله، ما كاين حتى شي شك في شي حاجه، ما نسبه الكوليسترول طالعه ما والو. الماكلة ديالي اصلا صحية و les habitudes ديالي في النهار كلهم عاديين. ولكن الحاجة الوحيدة اللي دخلت le corps ديالي اللي ما هياش هي ال vaccin. Donc كان هذا الشك صافي. يعني الناس اللي داروا les vaccins كاملين مرة مرة ضربوا شي طليله، فهمتوا؟ انا درت ثلاثه. الناس اللي داروا les vaccins يضربوا شي طليله هكا يشوفوا ماذا هناك. وزائد stress والفقصه والعذاب وداكشي كامل حتى هو راه كان عنده واحد الدور كبير بزاف. الواحد ملي كيبقى راخي على راسو، كيبقى غارق في المشاكل، وضروري خصو تجي شي مرضى بحال هادي باش كتفيقك، كتقول لك اي wake up، it's not time to do this و this. خصك تنوض توقد وتجمع راسك باش ربي يسهل عليك فيما احسن. فينا مزيانه مسكينه، جاها بوشويكه، جاتا بوشويكه، راجل ولا مرا؟ بوشويكه راجل، جاها بوشويكه. مشيت لكازا غير نخدم ونرجع في نهاري. البارح كنت راجعه للعرايش، ولكن اضطريت انني نبات في قنيطره. دابا انا في قنيطره يا اختي، انا قنيطره ما عرفتش مالي علاش تزعت فيها، وعجبني الحال بزاف. وليت فين ما غادا جاية، مع دابا هي جات ما بين كازا والعرايش، وليت كنوقف في قنيطره نفطر ونصدق جالسة 4 ساعات. Mais البارح وصلت الصراحة شوية معطلة في الليل، وقلت علاش نمشي، غنمشي نلقاها نعست، ولا لقيتها نعست غتفيق وغتبقى جالسة كتلعب معايا. قلت خليها تكمل نعاسه، غنفيق انا الصباح يا اختي، انا نشد الطريق عندها. صافي ملي فقت وانا. نلقى راسي عندي l'énergie وانا نقول خصني ضروري نحط فيديو اولا ضروري نصور فيديو باش نحط لكم، حيت vraiment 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 توحشتكم. شوفوا، هاد الفيديو هذا يكون فيها البلابلا، ما كاين حتى شي حاجه، حيت الفيديو الجاي هو اللي فيه شي حاجه. اختي، عرفتوا ملي مرضت ما همتني حتى شي حاجه، ماشي انا صحتي وهذا. انا كنقول واخا ما عشت الصراحة السعادة وداك الشيء في حياتي، ولكن كنقول بعدا عشت، سافرت، شفت، ولكن كنقول فنه يا ربي راه فنه تبقى بوحديتها مسكينه فنه. صافي، فنه هي اللي رجعتني للحياه، والحمد لله انني رجعت. وكتبان لي دابا راه ولات علاقتي بها بشي شكل، ولات كتحن عليا، ولات كتمشط لي شعري، ولات كتهضر معايا هضرات زوينين. تبقى مسكينه كتشوف فيا وكتقول لي ماما، كنقول لها oui حبيبه، كتقول لي I love you بحال هيدا كطول. كنهضر انا عليها ديما كتجيني البكيه، ولكن هذا ما كيعنيش هي énergie négative. كيعجبني، كيجيني هي حب، الحب، الحب. بنتي هي الحب ديالي، ديال الحياة ديالي. ايوا صافي، كاين بزاف ديال الحاجات زوينين تزادوا في حياتي، بزاف ديال الاصدقاء تبدلوا، بزاف ديال الناس اللي كنت كنشوف مبقيتش كنشوف، اللي ما كنتش كنشوف وليت كنشوف. اللي مرات بان لي بصح ان الناس كيبغيوني، ان المغاربة عزيزه عليهم انا، الناس اللي كاينين في ال péage de l'autoroute، les gendarmes، البوليس، gardien في الطريق، الناس في l'autoroute كيقولوا لي كيف بقيتي؟ شوية خلعتينا عليك. والله شكرا لكم بزاف. عرفتوا شنو اجمل احساس في الكون؟ اجمل احساس في الكون انك تعشق. المهم هو ان الناس يبغيوك. الناس ملي كيبغيوك كيعطيوك الحب، ويلي كتحس ان سيدي ربي كيبغيك، حيت ربي باش يبغيك كيدير باش يبين لك، خصو يبين لك الحب ديالك عند الناس. والله الناس كيبغيوني بزاف، انا اي واحد كيبغيني وكيحترمني كنبغيكم وكنحترمكم بزاف. مهمتي في الحياة شنو هي؟ هي انني نخدم، نربح فلوس، نضحك، نشط، نتهلا في بنتي، نقريها، نربيها، نتهلا في راسي مزيان، صافي. شي حاجة اخرى non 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 non، ما كايناش نهائيا. ايوا الا كانت مكتبه شي شتي، انا راه واحد مسخوطه، الا كانت مكتبه شي حاجة زوينة في الحياه، why not تكونوا نتوما اول وحدين نشاركها معكم soon ان شاء الله. لا لا لا، ماشي soon، باش ما تبقاوش تسناوني، خليكم بحال هكا صافي، وتا انا جالسة بحال هكا. والله تتوحشتكم. هو دابا ملي كنتوحل وكنكحوب كيخرجوا واحد الصوت ديال بوشعيب، باق ما خرجت اليوم. ايوا صافي، اليوم ان شاء الله ندير واحد الحاجة زوينه. هاد الحاجة الزوينة اللي غندير نشاركها معكم في la vidéo الجايه، حيت هاد الحاجة تكرفصت عليها بزاف بزاف بزاف، والناس اللي متبعيني في انستغرام عارفين. المهم بلا ما نحرق لكم، خليو حتى الفيديو الجاي. دابا من هادشي هذا كامل نوض نجمع حوايجي سيداتي وسادتي، وغا ما ندير والو. اصلا درت ال fard à joues وداكشي، كنت دايره l'écran ديال الشمس teinté، واحد هذيك CC crème كنت كنشريها في كندا، عقلتو عليها، هي اللي باقا كندير. طبعا وليت كنشريها من المغرب. بعد هذا راه ماشي شعري كله، راه انا غير دايرة هادوك les extensions اختي. لا لا، وقيله باقي فيها شي شويه، وقيله خصني نشفو بحال هكا بالسيشوار عاد نحلو. I got feeling ooh, that tonight gonna be a good night, that tonight gonna be a good night, that tonight gonna be a good good night, feeling ooh, oh. سوالف والعقل تالف. واحد الحاجة بغيت نقولها. نقول لكم. شحال هادي ملي كنت كنقول لكم راه انا فرحانه، هاد الهضرة غادي نمشي نقول لكم لهي. اوه، انا كيعجبني الشعر، كيعجبني الشعر بحال هيدا. نتوما شوفوا شوفوا يا اختي، واخا يبان لكم مشعكك، راه انا عزيز عليا مشعكك. المهم، شنو كنت نقول لكم؟ بلاتي. شحال هادي ملي كنت كنقول لكم راه انا فرحانه، انا فرحانة وداك الشيء علاش حبست اليوتيوب؟ حيت حسيت براسي ما خصنيش نوصلكم l'énergie négative، في نفس الوقت خصني نبين لكم راه انا فرحانه، حيت بزاف الناس اصلا حياتهم نكد في نكد، تزيد انت تنكدها عليهم ما كاينلاش. وكنت كنمثل عليكم انني فرحانه. والله سمحوا لي، ولكن ما كنتش باغية الحوايج خايبين يوصلوكم. كنمثل عليكم انني فرحانة وانتم ما متيقنيش، ولكن دابا اقسم بالله تا انا بصح فرحانة والله. شوفوا، عاجبني راسي، ما عرفت، راه ماشي عيب الواحد يكون عاجبو راسو. ولا عاجبني راسي، وليت فرحانة براسي، ولي كنقول نستاهل انني نعيش فرحانه، فهمتوني؟ هو راه كنبغيكم بزاف بزاف، وشكرا لكم على الحب وعلى la fidélité، الوفاء. شكرا لكم على اي حاجة زوينة عطيتوها. كيعجبكم نتوما بحال هكا. انا عزيز عليا الشعر بحال هكا، ما عزيزش عليا تنشاف، تجباد وداكشي قليل. حاجة واحدة اخرى بغيت نقول لكم هي انني راه ملصقه واحد les extensions ما كيبانوش، هادوك اللي كيتلصقوا زغبه بزغبه، ما كيبانوش vraiment، ما كيبانوش. واخا ما عرفت شنو ندير ما يبانو لكمش. نتوما شوفوا تبارك الله شعري كيفاش ولا، حيت انا راه شعري راه طوال. انا نوريكم شعري فين هو باش تفهموني. ماشي هذا هو هذا، شفتوه؟ لا، ماشي هادي. اويلي نرجس، زدتي فيها صاحبتي. هاهي، شفتوها؟ ديال شعري. شوفوا، واحد الحاجة بغيت نقولها اختي، والله العلي العظيم الا ما نضتيش وجمعتي راسك براسك، والله ما كاين اللي يعطيك يدو ويقول لك نوضي الا الله سبحانه وتعالى. الا ما نضتيش وهزيتي راسك براسك وتقاتلتي على راسك مع راسك، والله ما كاين اللي يقول لك اجي اجي انا راه بغيت نهزك، اجي اجي راه بغيت نوضك، نوضي نوضي، ما تبقايش جالسة في هذاك ال coin، ما تبقايش جالسة كتبكي، ما كاينش. فلهذا ماشي عيب انك تبكي مرة، جوج، ثلاثه، 10، ولكن المرة ال11 اختي نوضي نوضي. انا راه دوزت بزاف ديال الحوايج خايبين في حياتي، ماشي كاع حتى داكشي اللي شفتو، وكنت كنقول يجي شي واحد يقول لي نوضي، يجي شي واحد يمد لي يدو، ما جات حتى شي واحد. الحمد لله ربي ما كيخليش. وملي كيكون عندك شي دافع، يكون عندك وليداتك، تكون عندك قرايتك، يكون عندك والديك، يكون عندك مستقبلك، يكون عندك اي واحد فينا مهما طاح الا وعنده شي حاجة غتهزو، خصو غير يدور ويتلفت ويحيد هذوك الدراكات ديال الحمير، عرفتوهم؟ هذوك اللي كيديروهم هنا، هذوك يحيدوهم ويشوفوا. شوفوا le champ visuel ديالكم راه كبير، فيه شحال من حاجة زوينه، فيه الصلاه، فيه العباده، فيه سيدي ربي، فيه امك، فيه خوتك، فيه الناس اللي كيبغيوك، فيه الشجر، فيه الموسيقى، فيه الشطيح. نوضي بقاي تشطحي مع راسك سك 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 تيجيب ربي التيسير. راه اي حاجة خالقه سيدي ربي والا عندها واحد الفائدة عليك وعلى نفسيتك. والله ما تضيعوش راسكم في الحزن وفي الكآبة ما تضيعوش راسكم، ما تستسلموش للخاويات. والله كاين بزاف ديال الحاجات في الحياة تستحق الحياه، تستحق العيش. فلهذا ما تفرطيش في راسك، راك زوينة وراك باقا قادرة تعطي شحال من حاجه، واخا ما عرف شنو يوقع، راه انت هي الواو، هي ال top، هي اوعر ما كاينش. شتي انا اجمل الجميلات، احسن وحده كاينه في الكون. هاد الهضرة دي كنقولها لراسي في المراية في الصباح. المهم انا هي اوعر وحده، كل وحده فيكم خصها تقول هاد الهضرة هادي، انا اوعر وحده، انا هي top ديال ال top ديال الحياه. ناري عجبني راسي والله. هاد الهضرة هادي يا ما قلت، ناري انا خايبه، ناري انا حالتي، ناري انا هادشي هذا دوزتو. دابا اختي عندي الحق نقول الشيء الاخر. OK، يلا نوضي تقعدي لي، شوفي ديري اي حاجه، اي حاجه. كاين بزاف ديال الناس يقدروا يديروا des projets في الدار، كاين بزاف ديال الوحدات عندهم الصنعة في يدهم وجالسين ما عرفتش كيتسناو. ما تسني حتى حد، ما تسني حتى شي حاجه، تسني راسك، راسك بغي راسك، حيت الحب، العلاقة الحب الانجح في العالم هي الحب الذات، حبك لراسك، راسك بغي راسك، الحياة تبغيك. OK، يلا كنبغيكم بزاف بزاف، كنتمنى يا ربي يكون هذا الفيديو عجبكم. شوفوا عاصبروا، عاجبني راسي، انا كنقول لكم والله حتى عجبني راسي، حسيت براسي ولات فيا الحياه. I like. ضعفيت واحد شويه. بزاف الناس كنتلاقاهم في الزنقة كيسحب لهم راه انا غليظه، راه انا مغلي. بلاتي نسد هاد الصدفة باش نوريكم، انا راه ما غليظاش، انا راه ضعيفه. ها نتوما شفتوا، ماشي انا ما انا واقيلا كنعطي هذيك l'impression بلي راه انا مطبزه، ما مطبزاش. كنبغي بعض المرات نطبز في الشتاء وفي الصيف كيعجبني نضعف. OK، كنبغيكم بزاف بزاف، تهلاو لي فراسكم، بزاف ديال الحب ليكم، بزاف ديال انا راه كنبغيكم. ودابا المشكلة ملي كنجي نقول لكم كنبغيكم كيجينا راسي بحال هذوك الناس ديال اليوتيوب اللي كيقولوا لكم كيبغيوكم وعلى شي هدف. والله ما عندي حتى شي هدف. شي اليوتيوب والله ما كنتخلص منه، واخا كيطلعوا لكم هذاك الشيء ديال les pubs، راه انا اليوتيوب ديالي بقى على حساب كندا وما بدلتوش وما فياش ما يبدلو، وهذاك ال compte ديال كندا اصلا حيدته. المهم حريره ما عنديش كاع ال AdSense ديالي، ما كنستغلوش. ما عرفتش واش داكشي كيتجمع شي نهار نقدر ناخذ، الله اعلم. ديك الساعة نكون فرحانة bien sûr. الا ما تجمعش وما خديتوش راه ما بغيتوش. OK، المهم انا عندي هو هذا الشيء اللي كندوز معكم. كنبغيكم بزاف، وتهلاو لي فراسكم، وبزاف ديال الحب، وراكي واعره. bye bye.